تذكرتها؟ من شي 3 سنين 4 سنين هيك كنت قلتها. ايه. صباح الخير، رح اروح اعمل push up بالغابة لانه هذا التحدي عقدني يا جماعة، في عالم عم تكتب لي اعمل push up بالتواليت. اعمل لك الفطور، يلا اعمل الفطور، هي هون الشيف. شوف ايد واحدة بتحداك تعمل هيك. بكفو تعملها؟ صور يلا. شوف شوف. حمودة عم يطبخ لنا. والله نام براسي وخلص ثواني اعمل الفطور. شوفان وبيض حليب، الله يستر ما يجينا مغص. حبيبي انت شو معك؟ بسم الله يا رب يكون اكل مبارك. بيض. بيض مثلك. شو صوري صوري صوري. شايف؟ تعمل حركة التوزيع كاملة. بسم الله الرحمن الرحيم. حليب ما سخن؟ حليب عم يغلي ويفرفر. فرفر؟ تعمل لها الغطاية هيك. ايوه. وبتستنى. مرجينا يا سيدي. شوف هلا رح اعمل لك انا القهوة تكون مقاطعة حصرا. معيكم لا تجيبوا لنا نسكافيه ما نسكافيه، هي جابها جعقوب اسمها. شو بتعمل؟ تخفقهم الخفقة العجيبة، بتعمل فوق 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 فوق، بس ما بتكبسهم فرد كبسة مشان ما يبوظون هون، يعني مشان ما تاكل اكل من الوالدة. شوفي شوفي على القوام الرغوي. يا سلام ويا سلام. يا سلام يا سلام، اهلا وسهلا ببيت الكيران. هلا ايش شو عملت بهال الخفقة اللي عملتها انت؟ هي الخفقة انا عملت لكم رغوة. جينا مو مبينة بالكاميرا، استنى شوي. وين معلقة وين اختفت؟ ليك مبينة، ها مبينة مبينة. شوف بتعمل تحريكي هيك، شوفي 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 شوفي. والله شيء براتب. بسم الله. والله بالغربة يا صاحبي صرنا 600 اقوياء. ما شاء الله قول جاتو. شوف لي هالحركة، هي حركة اسمها البومباستيك. بسم الله يا رب تلبي عينه. شي على العالم. رايحين على الغابة. يلا يلا ها توكل على الله. ها يلا بسم الله. في بالغابة في هنيك حيوانات، ما في حيوانات أليفة ومخيفة يا جماعة شيء قوي هنيك ها. ولي شو هالروح هاي لك، شو هالروح هاي؟ مين فكر هذا التحدي؟ نروح على الغابة، اجينا لعند خالي خليها تطعمينا. مرحبا أبلة. مرحبا. والله ما في غير عم ناكل، الصبح اكل والمساء اكل والظهر اكل. انو sport هلا وانو push up يا زلمه. اخواتي. طيارة. هي اسيح منطقة بانطاليا، كيف يعني اسيح؟ يعني منطقة سياحية. اكتبوا لي رايكم بالتعليقات، واي عنده جواب يرد عليكم تحت. وهي بعد ما اكلنا يا جماعه هلا منطلقين على الغابه. والله الابله عملت لنا، الابله يعني اخت بالتركي، عملت لنا اكل طيب والله طيب. يلا حط هي انت الاغراض تبعيتك، خلينا نتحلى بعد هالاكله. والله ما في غير عم ناكل. والله ماشيينكم بمكان هلا خطير جدا للغايه. شوفوا عم نزوركم على الغابه، يا حرق عريش الغابات. شايفين يا جماعه الغابه مسكرينها، وصلنا على المكسى الغابه. مو على السيارة من هون؟ لا يا زلمة. ليك الوسخ. اوعى يطلع لنا شيء هلا. جماعة الخير، بس إذا لاحظتوا من الهدوء، من ضوجان الهدوء برا، عجقة السيارات، صوت السيارات، وهون شوف الهدوء، يعني تحول غريب. بدنا نلاقي مكان يكون حلو ونظيف مشان نعمل غابة يا جماعة كتير كبيرة. فما بظن فيها، ما بظن فيها حيوانات، كل دب وثعبان. هلا احيانا ممكن، بس كلاب فيها كتير كلاب، فيها سناجب، احيانا بيطلع في سنجاب هيك فوق الشجرة يعني. حمار؟ ليكو طلع لي حمار الوحشي. طلع لي حمار. فرح نلاقي شي مكان هيك يكون منظر استراتيجي ونعمل ال push up وننهي لكم هذا الفيديو، لانه هذا اطول فيديو بصورة على اليوتيوب يا جماعة، مدته ما بعرف 5 دقائق رح يكون. انا كنت متوقع صور فيديو 30 دقيقة. wow، ان شاء الله مع الوقت، مع الوقت رح يكون في تصوير دائم، بس عم حاول ارجع شوي شوي للفيديوهات الطويلة لانه ما كان عندي معدات واحد يمنتج لي هذا. فهلا ما بعرف، هلا هذا الفيديو ما راح اعرف انه راح يفيدكم ما راح يفيدكم، بس هيك اكتبوا. عامل انا تحدي ال push up لمدة 100 يوم، وكل يوم بعمل مكان اللي انتم بتكتبوا لي اياه بالتعليقات. فالعالم كتبوا لي انه اعمل بالغابه، فقررت انه اعمل vlog. خلص ماشي، هاجم علينا دب يا جماعة، دب دب هاجم علينا، دب دب يا جماعة، جانا دب. شوفوا شو هون يا جماعة. بالعادة ممنوع انه تعملوا حرايق هون. 2021 صارت حريقة كبيرة بتركيا فسكروا الغابات. في حدا هون يا عمي مشاوي ولي شو يلا هون. يلا خلص، يلا نعمل push up، خلص ننهي لكم الفيديو عن جد لانه صرت finish.